السلام عليكم ورحمة الله. المرة الأولى درت فيها فيديو كرياسيون ديال جيستيون كوميرسيال افيك دلفي فيرسيون دونبريز بيان سور. مي بزاف دوموندات بارتي نيميرو دو، انا مكانش عندي وقت باش نخدمو، دونك كنت طلعتي شوية. اليوم ان شاء الله نكملكم بارتي نيميرو دو. نورمالمون هي ما فيهاش بزاف بروغراماسيون، باسكو بارتي نيميرو دو بار اكزومبل ندخل لوجيسيال تاعي نروح لا فونيتر كليون، كي ندخل لهنا نحتاج نزيد بتيت موديفيكاسيون برك في لي بوطون تاعي. مثال في لا سيبريسيون، كي نحب مثال نسيبريمي هذا كليون نيميرو ان، كي نكليكي سيبريمي تخرج لي بواط دو ديالوغ ما يروحش يسيبريمي ديريكت، يقولي اسكو راك حاب تكمل لا سيبريسيون ولا نو. لا درت نو سي بون ما يسيبريميش، لا درت وي دونك يروح يسيبريمي. مي في لونجسترومون دوكا كي ندير اجوتي مثال، كاين دي شون انا نحب نديرهم دي شون اوبليغاتوار. مثال شون نيميرو ان هو نيميرو كليون و لي ريزو سوسيال، هادو ما نسيزيهمش في لادريس كليون، مثال بيبيا و بيان 11 ري و بيان كلكو ادريس افي كليون بيبيا تيليفون. نخلي لي شون هادو في زوج ماهمش مسيزين. كي ندير اونجستري يقولي انفورماسيون انسيفيزونت، باسكو لي شون هادو نديرهم اوبليغاتوار، لو نيميرو كليون اي لو ريزو سوسيال. دونك انيلي مام درت في لا ريشيرش، كي نحب نريشيرشي بار كلي و بيان بار نو، مثال كلي نيميرو تروا، كي ندير لا ريشيرش بار كلي يجبد لي ديريكت لو كليون نيميرو تروا. دونك نروحو لا بروغراماسيون ساهلة ما فيهاش حاجة بزاف. نروح البروجي تاعي نبداها في لا سيبريسيون. كي نجي هنا واش نلقاه؟ if ومن بعد not data model dot لو طابلو كليون is empty. هنا نتيستي قبل اسكو لا طابل راهي فارغة ولا ماهيش. then begin لازم ما تكونش فارغة، دونك باسكو انا ما نقدرش نسيبريمي من طابلو اصلا راه فارغ، لازم يكون طابلو تاعي فيه ديجا سوفغاردمون من قبل. دونك يخرج لي بواط دو ديالوغ if ميساج دي ال جي، هادي تخرج لي لو بواط دو ديالوغ، لا بواط دو ديالوغ مكتوبة فيها voulez-vous vraiment supprimer. دونك لا كونفيرماسيون انا راح نستنى الكونفيرماسيون، امتي كونفيرماسيون ام بي يس ميبي يس ميبي نو، زيرو it equal yes, then data model dot client dot delete. هنا يروح يسيبريمي else شو ميساج يزيد يخرج لي ميساج برك بواط دو ميساج ريان ا سيبريمي سي بون. دونك ها هو الكود اللي حاب يديرو، تكون عندك برك هاك موديفيكاسيون. نورمالمون بالك من بعد طلع البروجي كيما راه، نزيد نبارطاجيه لكم تلقاها في اللين تحت. في لونجسترومون واش درت؟ عندي درت لو نيميرو كليون لو ريزو سوسيال سو سون دي شون اوبليغاتوار باش نسيزيوهم. دونك انا واش درت؟ if data model dot client dot state الحالة تاعها اتيغال data source edit اسكو دي اس edit اسكو راهي في الحالة تاع موديفيكاسيون و بيان في الانسيرت، باسكو كاين زوج حالات، سوا موديفي سوا ندير انسيرسيون، سوا موديفي كليون من قبل ولا راح ننسيري كليون جديد. دونك نتيستي عليهم في زوج اللي عاد في حالة الانسيرسيون لا موديفيكاسيون. بيغان نزيد ندخل اف واحد اخر if دي بي edit ان دوت تكست، هذه هي اتيغال لو شان كاركتير فيد ما كان حتى شان دو كاركتير، او بيان دي بي edit دو دوت تكست اتيغال ثاني لا شان فيد.
بس يزيد فيها والو. then show message يخرج لي ميساج information insuffisante، يعني ما كان لازم، يعني نقدر نموديفي فيهم، نقدر ندير بالوحدة if db edit 1 كي تكون فيها دونك show message numéro client و يتم اوبليغاتوار، و بيان نزيد ندخل الثاني كونديسيون دوزيام على دي بي اي دي دو if then اشاك فوا نافيشي ميساج. كي نحب نخليها كيما راهي ما عندك حتى شون اوبليغاتوار مش مشكل، ولا ديرهم او كل دي شون اوبليغاتوار. دونك else الى عاد ماهيش في دي بي انسيرت او بيان في الموديفيكاسيون في الايديت او بيان في الانسيرت شو ميساج اوكان موديفيكاسيون او ريجستر، ماني لا في الحالة تاع الانسيرسيون ماني في الحالة تاع الموديفيكاسيون. هذا مك نفوتو دركا لا روشيرش كيف ثاني لا عادت. انا واش عندي اوديت هذه الاوديت تاعي اللي عادت ماهيش فيد ديفيرون دو فيد. دونك if not نركزو عليها مليح داتا موديل دوت كليون دوت لوكيت، سماني نروح نحوس في اللاطابل تاعي في الداتا موديل في الداتا موديل اللي خدمناه دوت لاطابل تي كليون، ومن بعد يروح يحوس لو شون ريزون سوسيال. هايوه وين واش يكومباري بالايديت تكست ايديت ان تكست هذه اللي هنا واش كاين فيها لاشين دو كاركتر، يروح يكومباريها يحوس. مثال هنا راني مسيزي زد او ال، يهبط اللاطابل تاعي لهنا وراه لو شون ريزون سوسيال يكومباري وين يلقى زد او ال باش يجيبها، يحوس باللو بارسيال كي يعني بالحرف. يعني المثال كان نكتب برك يجبد لي الاسماوات وكل اللي فيهم والله اللي يبداو بحرف then show message client introuvable، يعني في حالة هذه اللي راني دايرها if not في حالة دخل اللاطاب وحوس وما لقاش يافيشي لي ميساج كليون انتروفابل. سي بون نفس لا بروغراماسيون ثاني بور لا ريشيرش بار كلي. انا برك نبدل لو شون اللي في الطابلو. هذا مكان كي نحب نشيرشي في طابلو واحد اخر، مثال انا عندي لا طابل كليون راني نخدم في جاسون واحد اخرى ولا راح نبدل هذه برك تي كليون تولي تي برودوي ولا واش راني حاب نخدم. هذا مكان إلا كشما ديكاسيون ولا تقدروا تزيدو تسقسيو ونجاوبكم ان شاء الله. والمرات الجاية ان شاء الله بالك ندير فيها فيديوهات في الجافا افيكس كيفاش نخدمو لي لوجيسيال كيفاش نبروغرامي وكيفاش نخدمو الجرافيك ديزاين. ان شاء الله نافونسيو لقدام ان شاء الله نديرو بالخير.